السلام عليكم خاوتنا، حياتنا، شلون تكونوا كاع بخير ان شاء الله. Bon، دخلنا arrivage جديد اليوم، دخلنا بزاف les affaires. دخلنا طرفي تاع la copale تاع كل واحد وحده، فيه هكا في ال creuse وفيه ال plat هذا في المعمرة وفيه ال bol. سمتو شابه بزاف و quantité عندنا منه دار 14 14 في التفصيل. سومه شابه بزاف 14000. دخلوا les carafes هذو بغطيواتهم. كاين الموديل هذا، كاين الموديل هذا في الكبير بلا غطيوه، كاين الموديل كان هذا في الكبير هكا بلا غطيوه، وكاين هذا الموديل كبير بغطيوه. هذو كاع 9000 prix solde، 7000، 9000، 9000. خامة تاعها محلوب. 7000 للطبسي، 3 ب 20000، 6 ب 40000. دخلنا carafe هذه تاع حليب، حليب jus، دارت 25، 25000. فيها les couleurs، فيها ال rose وال blanc noir. دخلنا كاس عليه تاع هذا فيه les motifs، هذا راهو 290 برك، 290 الف. كاين يدير 840، 850 او 290. soupière ال copale في عندنا المدوره وال carré، دخلتنا سومه شابه بزاف 100000، كانت 125 راهي ب 100000. خدنا ال verre ballon تاع التوب passe-à-poche دار 100000. La cloche، l'affaire راهي في la cloche. Les anciens هذو اليوم اللي نوريكم فيهم كاع des affaires، كاع des affaires شابين. La cloche هذه كنا نبيع فيها 98000، 88000، راهي 260، كبيره، فيها les couleurs، فيها quatre motifs، ماهوش مصطالين كامل. خدنا الميزان 60000. Bon، درنا لكم فيديو خفيف. Bon، غدوه ان شاء الله ولا اليوم الا كتبنا الوقت اليوم كملوا نصطالي سلعه نديرو live كامل، ولا ما كفاش غدوه ان شاء الله نديرو live. غدوه ان شاء الله نديرو live، خاطر غدوه كان عندنا ساعة داخله فيها les services، فيها كيف طاسيه طاسه قهوة حليب. غدوه ان شاء الله نحطو live مسكين. هذه زاد دخلتنا 135، شفت سخانه حاله فيها 3 chambres. انا البيع تاع هذا هكا داير 320000. هذه البلاره زدنا جبنا منها كمية كبيره، كاين فيها 3 pièces 100000، كانت 175، 100000، 100000. berceuse تاع حليب كاين خل. خلنا هذا طيب على النار دار 150 الف تاع série 3 pièces 50000. هذيك 280، 280. يصلحوا les bonbonnières. هذا ال bonbonnière هذه راهي دخلت انا quantité 65 prix solde، اللي كتجوح عليها صابو خلاص، راهي دخلت 65000. وزاد خلنا ثاني الموديل هذا ثاني 65000، 65. série شباب بزاف. 65. تفضل، واش راكم؟ واش راشد؟ بس انا عيط لك راشد ما ترفدش. دخلوا ذول série 3 pièces تاع اللوزي 130 mille، 130 الف، فيها في l'ovale وفيها هكا في ال carré، فيها deux couleurs، 130 mille، prix شباب بزاف. L'essentiel السلعة تاع اليوم كاع des affaires شابين. غدوه ان شاء الله دخلنا السلعة تاع les services قهوه، les tasses، les modèles بزاف اللي ان شاء الله نديروا live. والمسابقه هذيك على بالي مخسرين معاكم، غدوه ان شاء الله نديروا لها live. حابين كي نديروا tirage نديروه في ال live باش ما تقول باش تكون كل حاجة باينة. غدوه ان شاء الله نحطوها. واش كاين ثاني ديال دوك هما l'essentiel. نصطاليو السلعة ان شاء الله، ندير لكم فيديو live مسقم ان شاء الله. السلام عليكم.